يلا بالراس. اوه، بعد بعد. مرحبا بكم الناس الكل في ردة فعل مباشرة، réaction live على ماتش المنتخب النيجيري والمنتخب التونسي. ان شاء الله يا ربي باش نجيبوا الانتصار، وان شاء الله باش نريشوا النسور النيجيرية الليلة. مش نجيبوا الانتصار فقط، باش نجيبوا التأهل وبالصدارة بإذن الله. تبعوا معنا الفيديو للنهاية يا جماعة، وان شاء الله تعجبكم ال réaction تاعي. واذا ما عجبتكمش قولوا لي في قسم التعليقات، ما تتحشموش، عبروا على رايكم بكل صراحة. يلا okay يا جماعة، بداية المباراة والطرابلسي غدرنا بصراحة، لعب فاليري كمدافع ثالث وبالرمضان يمشي على الجهة اليمين. هذه هي التكتيك متاع الطرابلسي اللي باش يغدرنا به اليوم وغدر به المنتخب النيجيري. المنتخب النيجيري مازال ماشي في باله ان المنتخب التونسي يلعب بال4-3-3، لكن احنا نلعب بال5-3-2 ولا ال3-5-2. امشي يلا يلا يلا. ما تعدتش، خسارة. يلا يلا. اوه، ضاعت والله، ضاعت فرصة باهي، ما يتعداش. اذا فرصة للمنتخب التونسي يمين وهو يدخل يسار. تشكيله اوغندا بينما خطيرة والراس. لا ستار الله، والله سترنا ربي، غدرونا بها. بابا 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 بابا، لا ملا توزيع. شوف ثماش تسلل. لا عاد ما لازمش نخلوه اوسيمين بالطريقة هذه، لا تخليش وراك يديك ربي. لا عاد حبوش كرات كيما هذه، والله واحد انخلع يا جماعة. اوف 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 اوف، اقوى فرصة هذه، الله يسهل. وكو خايف منها جزئية يان فاليري مدافع، يعني بصراحة هي فاجأنا بها سامي طرابلسي، لكن خايف منها. قالوا جربها ضد بوتسوانا، لكن خايف منها. عاد حطيت الغندري ولا مرياح ولا اللي هو على الاقل مدافع مدافع، فهمتوا؟ ولكن هو يخمم انه ما يبدلش حتى، يعني سامي طرابلسي خمم انه يقبل هدف، لما يقبل هدف ضد نيجيريا يبدل التمركز وكاو، فهمتوا؟ سبق الشر حسيته. اهي اهي، لا عاد لا عاد لا. لا لا، شنو توا؟ اوه شنو اللعب هذا؟ ها بدو يجلطوا فينا، بدو يتعبوا فينا، والله بدو يتعبوا فينا يا جماعة. مشكلة اخطاء بدائية في الدفاع، تخرج لوح كورة طيش عليك. شنو هذا؟ لا اوه اوه، تعدت سلامات. كرات العالية كما قال لكم ياخذوا فيها الكل بصراحة، خاصة عندهم الداهية هذا يسقف معصرة اوسيمين، ما يطلع مع حد. بداية متعثره على مستوى في اول مباراتين من الكان 2012 وقتها في غينيا الاستوائيه الفوز على المغرب. وين ماشي هذا؟ اي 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 اي، شنو هذا؟ شنو هذا؟ شنو؟ offside، تسلل، الحمد لله. اما شنو هذا؟ هكا تصدي يا دحمان، تعطيها لها قدامه. يا رب يستر ان شاء الله، تسلل يا رب يا رب يا رب. وين الفار؟ تسلل تسلل، والله خلعوني يا جماعة، والله واحد قلبه بيطيح. شنو هذا؟ ما offside. اما شنو هذا يا دحمان؟ هكا تصدي يهديك ربي، هكا تصدي. انت حارس professionnel، الكرة سهلة déjà، ما تسيبهاش برا. عاد بدنا نزلقوا وبدنا نطيحوا وبدت تدخل الدنيا بعضها. استر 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 يا ستار، دخلنا بعضنا صعيب. ماتش بصراحة دخول خايب ياسر في المباراة بالنسبة للمنتخب التونسي، سيئين جدا. به به، يلا يلا يلا، قدمناهم، ضاعت الفرصة. يلا به، هذه تعطينا شوي ثقة تخلينا ندخلوا في المباراة، إن شاء الله ندخل في المباراة. امشي صحيت، يلا يلا يلا، هي هي هي، شوت هي شوت شوت شوطها كيما كرة البرازيل، direct تشوت. اما باهي يا مطالبي. بدنيا قويين برشا وكرة. امشي، يلا، صحيح، يلا يلا يلي تباركي، ادخلي ادخلي. ضاعت فرصة أخرى للمنتخب التونسي، ضاعت كرة أخرى للمنتخب التونسي. نصف ساعة رسميا. شوف شوف شوف. انا موجود في تويلة. باهي، امشي حنبعل يا معلم، امشي، هي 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 هي. المنتخب التونسي افضل الفترات هنا، احلى الاوقات في ملعب فاس. شوف، برافو حنبعل. بدينا نخرجوا من مناطقنا، بدينا نتحسنوا، وباذن الله باش نماركوا. تحس تتهيأ الكرة علي العابدي. باهي. يدخل علي. يلا. الميدان، منطقة الجزاء. لا عاد، لا عاد، لا عاد، لا عاد، لا عاد، يا ربي تستر. طيح له، ما تخليش. صحيت يا معلم، يا معلم، يا معلم فاليري، برافو برافو يا فاليري. فاليري حط. باهية، سمع ياسر، امشي جيب هذا، باهي، امشي، يلا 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 يلا. تعدى. يمشي في اليسار. لا عاد، ما خلولاش المساحات، ما خلولاش المساحات، يهديكم ربي. لا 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 لا، ليش؟ علاش هيك؟ علاش تجوا في اخر دقيقة، اخر دقيقتين وتخبلوا هدف؟ علاش؟ منكم والله الشي دوخ، والله الشي دوخ يا جماعة، والله الشي دوخ. كيفاش اقصر منكم ويطلع اكثر منكم؟ ما فهمتش هني. ما ثماش كورة خذاها الدفاع التونسي، الكرات الكل ياخذ فيهم اوسيمان وهم واضح يلعبوا عليه. علاش ما تسكرش مليح، ما تخليهمش يوزعوا؟ المنتخب النيجيري ما سجلش في وقت قوته. والله عيب والله. افضلية المنتخب التونسي والمباراة. اوكي، نهاية الشوط الاول يا جماعة بسيناريو سيء جدا للمنتخب التونسي. والله يا جماعة كنا ماشيين باهي، على الاقل نخرجوا متعادلين، لكن قبل بدقيقة من نهاية الشوط نقبلوا هدف في توقيت خايب على الاخر. ان شاء الله يا رب نعوضوا الشوط الثاني. ادعوا مع المنتخب التونسي، هذا ما نجم نزيدوا وهذا ما نجم نضيفوا. وبصراحة يام فاليري كمدافع ما نجحش بصراحة بحقه، دخل يا مرياح يا الغندري. هذا رايي الشخصي، وانتم اكتبوا لي رايكم في الكومنتات. اوكي يا جماعة، رجعنا للشوط الثاني، ان شاء الله ما ياثرش علينا معنويا الهدف اللي قبلناه في اخر الشوط الاول. ان شاء الله يتجاوزوه بسرعة اللاعبين، وان شاء الله يا رب نعدلوا بسرعة يا ربي. باش يوزع، باش يوزع كالعادة كالعادة كالعادة، استر ربي كالعادة، ديما يوزعوا وديما ياخذوا هم في الكرات وهكا بروحها بدون مراقبة. وربي يهديكم. وكو امشي امشي حنا بعد، يلا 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 عاشوري، يلا يلا فاليري، هي وينكم؟ لا عاد، لا عاد، لا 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 لا، والله شيء دوخ، والله شيء دوخ. راسي يا. شنو هو تو هذا؟ شنو معناتها هذا؟ فسروا لي يا جماعة، والله بلت، والله بلت، مانيش عارف كيفاش أكثر منهم ويضربوا في الكرة بالراس. يا أخي وين المراقبة؟ شادين بعضكم ولا شنو الحكاية؟ بربي شوف يسيب عاد l'avantage، يسيب l'avantage. بينالتي ورقة حمراء. شنو تو؟ شنو هذا الحكم؟ اعطي l'avantage يا ولد عمي. Normalement يعطي الاسبقيه الحكم، ما يوقفش اللعب direct حتى كان ثم ورقة صفراء وبعدين يرجع يعطيها لهم. لا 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 بربي لا لا عاد. لا. يا والله مشاكل، يا والله فضيحة، ولت فضيحة. فضحتونا في العالم العربي، فضحتونا، درتوا العار، جبتونا العار اليوم. يا والله مشاكل كيف برا عاد شي فضها الليلة، شي فضها الليلة يا جماعة. كارثة هذه، كارثة، مش 3-0. يا والله حال برجولية شي يدوخ. لا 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 لا، شي يدوخ. اليوم نيجيريا ولت دفاعيا اقوى من ايطاليا. والله با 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 با. 7000 واحد، 7000 واحد ما مشى حتى واحد. خايفين خايفين، لا خايفين التوانسة. يلا يا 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 الحمد لله عليكم. ايه منتصر الطالب، الحمد لله على سلامتكم. هيا بيك جيتوا يا سيدي، مرحبتين بيكم. ان شاء الله البونتو هذا يعطينا معنويات باهيه. برافو بالراس والكره الثابتة على الاقل استغليناها واخيرا. برافو طالب، برافو يا خويا، على الاقل خير من فضيحة 3-0. به معلم حنا بعد امشي. به يا ياسر، هي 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 يا ربي، هي سيب له باهية. يلا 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 يلا، ضاعت ضاعت ثاني مرة أخرى. توا جو تونس من يماركوا الهدف الأول، هاكا وين جت تونس، كانوا في غيبوبة. سمحة خل تتعدى، ثم لمسة يد يا سي الحكم، ثم لمسة يد يا الحكم، يا الحكم، ثم لمسة يد، يد في يد، ضربة جزاء، ضربة جزاء هذه بينالتي. يا رب يا ارجع للفار، يلا يلا يلا، ضربة جزاء ان شاء الله المنتخب التونسي. يلا يا رب، بينالتي واضحة، لمسة اليد موجودة، الناس كل تشح فيها بصراحة، تخرجونيش من سينتي. واضحة واضحة جدا لمسة اليد. يلا يلا يلا، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا رب، ضربة جزاء بينالتي للمنتخب التونسي باش نرجعوا باش نرجعوا باش نرجعوا باش نرجعوا. يلا حطها في الشبكة، حطها في الشبكة وخلينا نرجعوا وخلينا نحلموا، وخلي المنتخب التونسي على الأقل ما جاش بكري يجي مخر، حتى ما وصلتش مبكري توصل مخر. يا ربي يا ربي يا ربي، ال gardien متاعهم هطهط طايب، راه ال gardien متاعهم تعب ماهوش به. يلا يلا يا علولو، يلا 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 يا الثاني، الهدف الثاني لتونس. برافو علي العابدي، برافو المنتخب التونسي، برافو. باهي باهي، الحمد لله. 3-2 اخويا، ما عادش فضيحة، فضحتونا 3-0، توا 3-2 ما عادش فضيحة، وكان تولي 3-3 شيء كبير يا عمري، شيء كبير. ان شاء الله نقدموهم، ان شاء الله نخنبوهم في الدقائق الاخيرة، نسرقوا لهم نقطتين، خلوهم بنقطة واحدة. يلا برافو برافو، يلا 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 يا اسماعيل، يا اسماعيل. اوه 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 اوه، لا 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 يا ربي، لا يا ربي، لا دحمان معلم نمشي. يلا بالراس، اوه بعد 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 يا فرجاني، بعد تعادل يا جماعة. بربي شوفوا الكره هذه، شوف بروح الفرجاني بالراس، زهر والله، زهر والله، البخت الزهر ما وقفش معانا في الكرة هذه، كانت في الشبكة يا جماعة. يلا غربي، اوه تعدت جانبية، خسارة والله مش عارف الاداء هذا وين كان في الشوط الاول وفي بداية الشوط الثاني، غريب جدا. ضيعنا زوز فرص بتاع هدف محقق، هدف ثالث. نيجيريا طلعت سهلة، احنا كنا مصعبين على ارواحنا والله، اعطيناها حجم اكثر من حجمها. من سجلنا الهدف الاول نيجيريا ماتت. امشي حنا بعد، سايب كورة، يلا يلا يا رب يا رب. طلعت وصافرة نهاية المباراة بانتصار نيجيريا على تونس 3-2. للأسف حبينا نتعادلوا لكن الله غالب. إن شاء الله المباراة الجاية باش نربحوا بإذن الله، وإن شاء الله نصلحوا الأخطاء اللي صارت في المباراة هذه. يا سامي الطرابلسي حط لنا التونكتي أساسي، يعني التونكتي وكأنه فايت جوارات نيجيري أحسن منهم بياسر، يفسخ فيهم واحد ورا الآخر. التونكتي من هيك أساسي، يهديك ربي، والسلام عليكم.